Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت ذق ما طافيو ان شاء الله هاي مدهقة الساقية اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفة تاع اليوم تعجبكم. لو gâteau تاع اليوم هو كعك النقاش تحبوه كامل بزاف اللي طلبوه مني. Donc beaucoup de personnes m'ont demandé de le faire. انا je vous le présente aujourd'hui avec vraiment la méthode traditionnelle نتاع زمان نتاع الناس مجاية et à l'occasion je les salue tous. On va passer à la préparation. Vous allez voir, c'est simple. Je vais vous expliquer certaines astuces pour l'avoir. Voilà, pour avoir une texture le cac l'ancien. D'abord, on va commencer à diluer هذاك السكر اللي نخدمو به. نديرو un petit sirop. نديلكم les mesures. هنا une demi-mesure تاع ما زهر والماء و un tiers de mesure نتاع السكر. نخلطوهم نديروهم غير يسخنوا شويه. داكوغ. تحبوا يجيكم بلو كروستيون خلوه pendant 2 minutes يغلي. تحبوا يجيكم موان كروستيون غير برك يدفى نحوه. نحط لو زيت دو سيترونيه ديريكتومون في لو سيرو هكذا باش لي زويل اسينسيال يخرجوا ويجينا فريمون منكه لو اسمو الكعك تاعنا. لا on voit 3 mesures نتاع لا فارين ممسوحين 3 mesures rase de farine, une pincée de sel. نسحقوا une pincée de levure qui représente هنا un quart de cuillère à café. نحط لكم كامل les mesures بلي فيغ ونحط لكم les mesures en grammage. شويه نتاع لا فاني. دونك بزاف اللي قالوا لي على لا بات دو فاني. لا بات دو فاني تاعي شريتها sur internet. دونك سي لا مارك سوزا. بزاف اللي واجبتهم ودمونداو لي لا مارك هذه. هنا نحكموا كيله تاع الدهان بصح لا on va mettre un peu plus que les 3/4. صبع كيله قل الصبع moins un doigt. On va le compléter avec de l'huile. Comme le mélange de l'huile, ça nous donne une pâte qui est assez friable. Voilà. تجي مبسه. هنا نخلطوا هذاك السمن تاعنا لازم يكون بارد. نبسو بيان الوسمو ديالنا. نجمعوا كلش. راكم تشوفوا ديجا راهي قريب تلم مي بون تتلم مي فوالا il faut rajouter un liquide. دونك هذاك لو سيرو اللي درناه قلت لكم تحبوا تواسوه تغلوه 2 minutes. سينو تحبوا اون ديلو برك هذاك السكر لداخل. شوفوا دوك كيفاش لو ليكيد تاعي لي جون باسكو خليت لو زيست هذاك في الماء سخون والسكر. اللي تحب تصفيه وتنحي لو زيست باش ما يحصلكش في العجينه ويقطعها لك. انا نحبه نخليه. دونك هنا نبدا نبل لا بات تاعي وما تخافوهاش يجيب لكم ربي يذوق بزاف مبلوله. c'est-à-dire qu'elle est vraiment très très molle. معليش tout va être absorbé plus tard. تقدروا même تزيدوا لها شويه مع زهر ابري الا جاتكم شويه ناشفه باسكو عندي اون كونتيتي كي سي ايفابوري شويه كي سخنت هذاك. شوفوا تجيكم هكذا ما تخافوش عاود تشرب كلش. نخلوها تريح. انا هنا خليتها ريحت اون نوي او فريغو كنت مشغوله الوغ ما قدرتش نخدمها سور لو كو بصح لازم لك مينيموم دو 2 heures دو روبو للكعك باش تقدري تنقشيه مليح وما يروحلكش هذاك النقش ديالو. نشوفوا دوك نوري لكم كيفاش نخليها في الفريغو. الا خليتوها في الفريغو ديروها هكذا باش كي تنحوها تمتم elle prend la température de la pièce, elle se tempère. هنا نجوزو للغرس. Alors, c'est une étape très importante لازم تواسوها. هنا فورتو 300 غرام تاع الغرس pour هاد la quantité 300 غرام. 2 cuillères à soupe نتاع الماء عجنتهم très bien. ومن بعد نزيد ندير 1 cuillère à soupe نتاع لو beurre تاع الزبده نعجنها encore plus هكذا. انا ما نكهتوش خليته هكذا ناتور. كاين ريحه تاع القارص. نتوما على حساب واش حبيتو. تحبوا ديروا الجلجلان تحبوا واسيو. هنايا نديرو مغرفه نتاع الزيت اون كويير ا سوب دويل. نزيدو نعجنوه تري بيان الغرس تاعنا باش ما يلبسناش لداخل. ومن بعد نزيدو له 2 مغارف نتاع الماء زهر. الوغ نورمالمون تحكموا هنايا في هاد لا كونتيتي باغ اكزومبل نحكم 25 غرام نتاع لا بات. هذيك لا بات اللي واسيناها العجينه ونزيدها لداخل الغرس ديالي.
على بيه ومن بعد باش يجيكم الغرس ماشي يابس كامل. هنا لازم تخلطوها له. انا كان راسي ما عرفت وين كان راسي في ترن دونك ما زدتلوش سكيفيك نقول لكم هنا تقدروا ديروا الجلجلان. انا ما حبيتش نواسي الجلجلان مي الكعك تراديسيونيل يواسوا له شويه نتاع لاباط لداخل الغرس. نحكمو نخدمو دوك لي بودان تاوعنا. لا فارس تاعي تواسي 15 غرام والحبه نتاعي نتاع العجين ديالي لا بول دو بات تواسي 50 غرام. دونك ما تنساوش تواسو لا فارس داخل بلوتو لا بات ليكيفالون دو 50 غرام داخل الغرس هذاك وتشوفوا كيفاش يجيكم حتى الغرس ديالكم يجي مبسس. فوالا نديرو دي بتي بودا هكذا دونفيرون 15 غرام 15 غرام d'environ 15 cm. وهنا ندوزو on va peser دوكا nos petites boules de pâte. نحكم ندير 50 غرام لا بول. نوجد مي بتي بودان دو فارس ونزيد مي بتيت بول هكذا باش نقعد ونخدم ترونكيلمون على 50 غرام. دوك نبدا لو فاسوناج تاعي. نحكم نحل ان بودان هكذا دونفيرون علي واحد 18 سنتيمتر هكذاك ال20. نحلو رقيق باش يجيني شويه فايتي ما يجيش مدكس هكذاك لداخل. شوفوا بارفوا تقطع لي شويه عجينه باسكو كاين لو زيست هذاك نتاع القارص. مي ما عندنا حاجه نعاودو نلصقوها نخدمو سور هكذا ان بوتي تابي تاع سيليكون ونواسيو شويه زيت ما تزيدولوش الفرينه. نواسيو شويه زيت. دونك هذا كونتريرمون لهذا الكعك اللي يواسوه بزاف يواسوه كوم اون بات سابلي avec du sucre glace et de la margarine ou du beurre ramolli ou la semaine généralement c'est la margarine. Donc c'est la texture elle est différente. هذا c'est le traditionnel. هذا يجي شويه مبسس quand même il est croustillant par rapport لهذا اللي يديروه دوكا اللي بلا فارين ou بلا plutôt bleu sucre glace ou la margarine ramolli. Donc شوفوا هنا on va faire le boudin. لا voilà la manière la plus classique. شتو القارص كيفاش يقطع لي شويه مي معليناش. هنا on va chasser l'air لداخل نغلقو دوكا هكذا كامل نديرو هاد لا بتيت جونكسيون. فوالا نفورم اون كورون لو بلو نورمالمون دو موند لي موالفين نواسوها. نحلو هكذا باش تدخل لداخل هكذا باش يبقى لا كونتينيتي نتاع التمر ديريكتومون ما يقعدناش ان فيد نتاع لاباط. فوالا بزاف فيكم اللي يعرفوا يواسيو هادشي بصح ما دغيس او ديبيوتونت اللي ما يعرفوش كامل. nos petites jeunes filles hein, qui commencent à s'initier un petit peu ما ترهبوش. دونك الى انا واسيت قدرت نواسي لا بانس كاع تواسو لا بانس. انا شوفوا نعاون روحي بشويه هكذا ان بوتي تانو حكمت لي بوتي امبورط بياس ودوك ندوزو للنقش. انا عندي هاد لا بانس ميم كي ما تكونش تري ليس الحبه ما تخافوش باسكو انا هاد لاباط ماشي كيما تاع لا مارغارين قلت لكم السكر كلاص. هنا ندوزو بالعقل لازم يدكم تكون قريبه على لي دون بلوس تقربوا بلوس الوسم ديالكم يجي الوسم النقش ديالكم يجي صغير بلوس تبعدوا يدكم من لو بو هذوك من السنينات بلوس تنحلكم بزاف لا بانس. دونك توجور تحكموا لا بانس ديالكم قريبه. حكموا لا باتا مودلي وديروا لا بانس تاعكم وتعلموا في لا باتا مودلي هكذا. هذه اللي ان بو شوفوها elle est un peu courbée هاد le motif il est un peu courbé c'est un arc. و toujours تعاونوا ما تمسوهاش بيدكم تعاونوا toujours تشدوها مع هذاك لو سونتر هذاك لانو اللي واسينا لها تاع لو ميتال لومبورط بياس نشدوها من تما هكذا باش ما تبوش با الحبه تاعنا تقعد toujours شابه ومدوره. انا نحو دوكا الفوق هذه الوسمو ونزيد انا من الفوق ندير ان بوتي موتيف. شوفوا
يجي شباب بهاد لابانس اللي اركيه. كما قلت لكم لا بات ا مودلي اي فوز انتريني. واللي ما عندهاش لابانس، وحده كتبت لي قالت لي ما عنديش لابانس اللي تاع انجلتير، حكموا لابانس ايبيلي تاع الحواجب اي vous pincez avec y a pas de souci. زمان كامل كانوا يديروا باليد كيما القريص تاع الديريات هكذا. شوفوا نعاود لكم، تعاودوا تجوزوا باش تجي بيان فيستوني، عاودوا جوزوا اون دوزيام فوا لا بانس تاعكم. دوك تشوفوا انا هنا راني نجيب ربي كنت نفيلمي وانا لا هيك نعاودوا اون دوزيام فوا باش تشوفوا بيان لو جيست. سمحوا لي الى طويله لا فيديو مي سي جوست بور شوفوا ما نمسش لا كورون، نحكم هذاك لا نوت تاع الوسمو نتاع الوسط. je prends je tiens toujours par l'anneau pour caler باش ما تعوجليش الحبه. شفتوا la main gauche elle tient elle cale le gâteau avec enfin grâce à هذيك وسمو هذاك l'emporte-pièce تاع الميليو. شوفوا دوكا نعاود نجوز و toujours vous trempez dans la farine votre pince 2-3 pincements. عاودوا ديروا un peu de farine. كاين اللي يواسيو شويه زيت مي جاب لي ربي ما عجبتنيش هاد لا ميثود. ابري بون بالك نتوما تجي على خاطركم، انا جاب لي ربي كنت نزرزق الدنيا كامل. Et là, je refais encore un petit هكذا. Voilà. تشوفوا ça lui donne un beau petit motif. La pâte est vraiment بصة très très bonne. Après le choix vous revient de la recette. تقدروا تواسيو نتوما كيما تحبوا l'ancienne méthode هذه traditionnelle ou sinon واسيو la nouvelle qui est encore voilà qui a aussi son charme. هاو الكعك تاعي طاب à 180 degrés pendant 30 minutes 180 درجة. شوفوا دوكا هذا جنبس انا بيد وحده ما قدرتش كاش نكسر باسكو كنت نفيلمي بيد وحده. ابري جاتني وحده من الجيش الانكشاري كاش ما تحوس في الكوزينه، قلت لها شدي لي او موان لا كاميرا باش برك نشوف. دوك هذا اللي كروكون داخل اللي فوندون الزيت والسمن ولو سكر كي درناه سيرو. شوفوا دوكا كيفاش تمر جا طري، ما وريتهولكمش كيخرج من الفوق. دونك هكذا لا كويسون نتوما كيما حبيتو، انا نحبو كيكون بيان طيب مليح. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت. وكيما ما نقول لكم توجور ميرسي بوكو بور فوز انكوراجمون، والله يكبر شانكم ويعلي مقامكم، صحه سحوركم. et à demain pour une autre recette.